يا ابو حميد. حكيت محمد، دير بالك على حالك، سلم على منى. منى تقلقيش. احنا بنصور. دير بالك على حالك ابو حميد. يلا محمد. سعيد شو بتحكي لنا؟ بدها ضحكتك. لا لا لا. ايش بتحكي؟ لا بدها ضحكتك. امتى طلع؟ شو الاخبار؟ الله يسلمك. مع السلامة محمد. الله يسلمك. اعطوني اياه. مراد.